السلام، مرحبا بكم في فيديو جديدة. كنتمنى تكونوا بخير. المهم نكملوا السلسلة ديالنا، الدروس ديال الإنجليزية. نبداو في الدرس ديال اليوم اللي هي lesson 19، اللي غنشوفوا فيها ال questions في السلسلة ديال ال basics، يعني الأساسيات. المهم نبداو. هنا غنشوفوا كيفاش نطرحوا الأسئلة. Okay، يعني غنبداو غير بشوية بشوية وركزوا معايا مزيان حيت بزاف الناس كيدوخوا في هاد الدرس. You أنت، are تكون، happy سعيد. أنت سعيد. إلا بغينا نقولوا واش أنت سعيد في l'anglais كنقلبو، كنشدو الفعل كنديرو هو الاولاني، ها هو الفعل، فعل to be هو الاولاني، وعاد باش كنديرو الضمير الشخصي. Okay، كنقلبو بلايصهم وكنكملو الجمله وكنزيدو ديك علامات الاستفهام. يعني you are happy غتولي are you happy. Okay، are you happy، واش انت فرحان فقط. هذا هو السؤال، يعني ما كنزيدو حتى حاجه. ماشي بحال في العربيه كنقولوا هل، كنزيدو ديك هل، كنقولوا انت سعيد، انت سعيد، هل انت سعيد، كنزيدو ديك هل. في l'anglais ما كنزيدوش. فهاد الشيء دابا اللي غنشوفو من بعد غنشوفو امتى كنزيدو. دابا ركزوها بحال هكا. دابا عندنا ضمير شخصي، فعل، صفه. ملي يبان لكم عندنا to be، ياك ما تزيدوش to be، ما عندك ما تزيد، صافي. To be هو فعل كان، فعل الكينونة، أنا أكون، أنت تكون، إلى آخره. هنايا فعل يستطيع بين قوسين، هاد can ما كيتصرفش، كيبقى كيف ما هو، ما كيتصرفش وما عندوش الأصل ديالو، صافي. كيبقى بحال هكا، can كيبقى بحال هكا، هي يستطيع، أنت تستطيع، help هي يساعد، me أنا، أنت تستطيع مساعدتي، أنت قادر تعاوني. You can help me. وهنايا ما كنقولوش you can help me، كنقولو you can، can can، بحال هاد الأ ما كايناش. You can help me، you can help me هنايا معنى أنت كتقدر تعاوني. السؤال غنمشيو نفس القاعدة، الفعل فين هو الفعل؟ هو can يستطيع. هاد الفعل كنديرو هو الأول، ها هو كيجي هنا، وعا باش كيجي موراه الضمير الشخصي وكنزيدو علامة استفهام، كتولي can you help me، can you help me. وهنايا ما كنقولوش can you، can you، لا can you، هنايا كنطقو ديك الأ. Can you help me، واش تقدر تعاوني؟ Can you help me. Okay، المهم هذا راه ساهل مكاينش فيه مشكل. هذا كذلك ديال سميتو فعل كان مع الصفات ولا مع اسماء اخرين الى اخره. المهم هنا she هي، is تكون، here هنا، she's here ولا she is here. هذه باش نديرو لها عاوتاني السؤال نفس الشيء. فين هو الفعل؟ هو هذا الفعل to be، فعل كان، كنديرو هاد is كتجي لقدام و she كتجي هنا وكتولي is she here، is she here، واش هي هنا؟ Is she here، علامة استفهام. Okay، عاوتاني it is ولا it is good، good هي مزيان، it is إنه ولا إنها جيدة ولا إنه جيد، it is good مزيان، حنا كنقولو مزيان. باش نسولو عاوتاني نفس الشيء، الفعل to be كيجي هنا و it الضمير كيجي هنا، كتولي is it good، is it good، is it good. فهمتو؟ واش مزيان؟ Is it good، واش مزيان؟ هل هو جيد؟ هل هي جيدة مثلا داك الشيء. Okay، المهم هادو بالنسبة للمرحلة الأولى أو الأنواع ديال الأسئلة بالنسبة ل to be وفعل يستطيع. دابا ندوزو نشوفو ملي كيكون الفعل في سميتو في واحد الزمن، هذا باقي ما شفناش واقيلا، على ما اظن شفناه ولا ما شفناش والله ما بقيت عاقل. سميتو ال present، تقدروا تقلبوا عليه، present اللي هو الحاضر continuous. تقدروا تقلبوا عليه، هو هذا كيكون الشكل ديالو to be plus زائد ال verb الفعل plus ing، يعني كيكون فعل الكينونه. باش كنصرفو كنديرو فعل الكينونه، كنزيدو عليه الفعل اللي بغينا نصرفوه في هذا الزمن، كنزيدو ال ing بحال هكا. هاو فعل to be، الفعل اللي بغينا نصرفوه هو كله، المهم هذا فعل مركب غنشوفوه من بعد. ها هو الفعل هو go وهاي ing يعني okay. المهم هذا راك وقيلا درناه وقيلا ما درناش، مبقيتش عاقل الصراحه. المهم حتى لما كناش درنا راه نعاود نديرو. دابا شوفوا معايا كيفاش كنطرحوا الاسئله، ولا ما كناش درنا راه غنديرو ان شاء الله. They هم، يعني هما، are يكونون، going، go هي غادي، away هي بعيدا. هذه to go away، الفعل to go away هي تغادر، تمشي بحالك، go away هي تغادر، تمشي تلاح، تمشي بحالك. يعني ملي كنقولوا they are going away هما غاديين بحالهم، هما يغادروا، مغادرين دابا. هاد ال ing اللي كنا شفنا هاد الزمن بمعنى ان شي حاجه كطرا دابا، طاريه دابا، يعني هما غاديين بحالهم دابا. Okay، ملي كنبغيو نطرحوا السؤال نفس الشيء، ها هو هاد are كيجي هنايا في الاول، okay، وكيجي هاد الضمير الشخصي هنا، كتولي are they going away، are they going away، واش هما يغادروا دابا، واش هما مغادرين دابا حاليا. Okay، are they going away، are they going away. نفس الشيء بالنسبة للفعل الآخر to sleep هي ينعس، sleep ينام. أنت تكون دابا نائما، you are sleeping، you are sleeping هي أنت ناعس دابا. كندوي على شي حاجة دابا ملي كيكون بحال هكا to be والفعل وزايدين هاد ال ing، يعني دابا شي حاجة دابا كطرا الآن. أنت دابا ناعس، بغيتي تسول واش أنت ناعس، شي واحد ناعس دابا حالا وبغيتي تتأكد واش ناعس ولا باقي فايق. Are you sleeping؟ Are you sleeping؟ فهمتوا؟ واش انت ناعس دابا؟ واش انت ناعس؟ سمحوا لي كنبغي ناخذ هذا وكنسى. Are you sleeping؟ واش انت ناعس؟ يعني كدوي على دابا. المهم هادشي ديال الفعل، لما فهمتوش الفعل من بعد غنشوفو ان شاء الله ونشرحوه en détail، ما صعيبش. ندوزو عاوتاني لهنا اللي بغيتكم تركزوا معايا فيه، حيت هنا بنادم كيدوخ. Okay، وهادشي غير الاساسيات، غير تاخذوا فكره، من بعد كاين انواع واشكال. حيت دابا شفنا غير في زمن واحد اللي شويه نقولوا بين قوسين ماشي متقدم ولكن كيدوخ. اما هادو راه بساط في الحاضر، هنايا في الحاضر كذلك كاين في ازمنه اخرين كيفاش تطرح السؤال في ازمنه اخرين باقي ما نشوفوهمش، بشويه بشويه بشويه. المهم you انت، understand هي كتفهم، انت تفهم، you understand انت تفهم، انت كتفهم، you understand. الا بغيتي تسول واش كتفهم، do you، هنا علاش غنزيدو هاد do، وهنا فين كاينه القصه. هاد do علاش زدناها اصلا؟ هنا ما كاينش داك ال verb to be، يعني كاين فعل اخر، ها يعني كاين فعل اخر داكشي نتعاملوا مع طرح السؤال بطريقه اخرى، ماشي نفس القاعده. هنا كتقدروا تزيدوا do، do هي يفعل، do هي يفعل، الفعل هذا هو يفعل. You يمكننا نقولوا you do understand، you do understand، ونزيدوها اجيب معنا بالفعل، انت تفهم، بحال زدنا بالفعل. في اللغه العربيه كنزيدو بالفعل للتاكيد باش كناكدوا الفكره. انت راه كتفهم ديال بصح، حنا بالدارجه كنقولوا راه انت كتفهم نيت، انت كتفهم نيت، هذيك بالفعل. كنزيدوها ال do، وراه هاد ال do اللي ما بيناش هنايا كنقدروا نزيدوها الا بغينا ناكدوا الفكره ديالنا. منها منين جات هاد ال do، هاد ال do ديال الفعل. Okay، نتوما ما تحاولوش تفهموا، حيت اللغات ملي كيحط شي واحد صاحب اللغه شي قاعده ولا شي، راه ما كاينش بعض المرات عندها المنطق، بلا ما تحاول انت ترجمها في لغتك الى اخره حيت ما تفهم والو. دابا فهمها منين جات، هكا منين جات. داكشي ملي كنسول واش درتي شي حاجه، ملي كيكون فعل مثلا بحال هذا ماشي صفه كنديرو do، حيت في الاولين الا جينا نرجعوا الاولين هنا كان صفه هذه. Okay، هنا هذه حاله خاصه قلنا you can، حاله خاصه، وهذه انا اكون في مكان، ماشي اقوم بفعل. حتى هنا داك الشيء صفه هذه. داكشي علاش كنا كنديرو هنايا هاد القلب، حيت عندنا to be. to be كيجي مع الصفات، فهمتي؟ فهمتو زعما ال plan؟ هنا لا، كذلك هنا علاش؟ حيت الزمن اللي عندنا، هاد الزمن هكاك خاصنا نتعاملوا معاه، واخا هذا راه فعل، ولكن هاد الزمن كيخلينا نتعاملوا بحال هكا. اش كاين؟ اش في هاد الزمن كاين؟ ها هو فعل كان، فعل كان كاين في هاد الزمن، واخا هذا فعل. هنا ما كاينش فعل كان، هنا كذلك في هاد الجمله ما كاينش فعل كان، يعني غنضطروا اننا ندخلوا هاد do باش نطرحوا السؤال، حيت هذا فعل وما عندناش فعل كان، يعني مضطرين حنايا، اخوكم مضطر لا بطل. المهم هنا كنزيدو في بلاصه، كنخليو هادي كيف ما هي، كنزيدو قدامها do. واش انت تفعل هذا الفعل؟ do you understand؟ هل انت تفهم؟ فهمتوا ال plan كي داير؟ واش انت كتفهم؟ do you understand؟ هنا كنا شفنا I، you، ياك؟ وصلنا لهنا he و she، ياك؟ و it، كنا شفناهم هادو كنزيدو لهم s، هذيك ال s في الاخر، ياك؟ كيكون الفعل وكنزيدو لها s. هادو كيبقاو كيف ما هما، ياكو؟ كاين ثلاثه لتحت، ولكن هاد الثلاثه he، she، it كنزيدو ال s في الاخر ديال الفعل ملي كنصرفوا الفعل. هنا بحال he plays، فهمتوا؟ ما كنقولوش he play، لا، he plays soccer، he plays soccer اللي هو كيلعب كرة القدم. okay، ودابا هاد ال plan هنا باش تفهموا علاش زدنا هاد ال s هنا. هنايا زدنا غير do حيت هنايا عندنا you، ولكن هنا عندنا he، he كاينه s هنايا، كنشدو ما كنزيدوش غير do، كنديرو does، كنزيدو هذيك ال e او ال i، هذيك كتقرا e s، كتولي does he play. هنا play كنحيدو s حيت هذيك s زدناها هنا، صافي، ها هي هنا زدناها. okay، وهذيك هاد ال e او ال i اللي زدنا غير باش كتبها وصافي، باش تنطق زعما بين قوسين بديك الطريقه، باش بعض المرات شي كلمات كيتكتبوا بحال الاحرف زايدين وصافي. المهم هادشي الا ما زدناش هاد ال e ما تقراش does، تقرا do او، فهمتي؟ اش هادي ال o، انا ملي زدنا لهاد ال e تقرات does، فهمتوا ال plan كي داير؟ المهم does he play soccer، does واش هو كيلعب كرة القدم، واش هو كيلعب كرة القدم. هنا منين جات هاد ال s؟ هاد ال s اللي هنايا جات من هنا، حيت he عندنا he وصافي، الا زدناها هنا ما يمكنش لنا نزيدوها هنا، s كتزاد مره واحده صافي. هنا تزادت هنا، هنايا صافي تزادت في السؤال، هنا كتزاد في ال do، does he play soccer. المهم هذا ما كان بالنسبه لهذه الحلقه. كيوصا كيقول لكم goodbye، وخاصكم ديروا تمارين وتسمعوا بزاف اللغه، حيت هادشي واخا انت فهمتي دابا كنا تجي تطبقوا غتبدا تفكر وتتلاف وما تعرفش، حيت خاص التدريب بزاف، تمارين بزاف، والسمع، تفرج في افلام، تفرج في برامج ب l'anglais. ونقول لكم انا تشاو تشاو، معدونا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.